بسم الله الرحمن الرحيم. هذا المصحف الشريف كتابة العالم العثماني أبو القاسم خنساري رضي الله عنه، يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام يقول: يا رسول الله، أنا أكتب القرآن، هل من كرامة؟ قال: نعم. ودله كيف يكتب القرآن، فتظهر كرامة التوافق بين أحرف القرآن وبين كلماته. تقدم لأشرح لك. انظر هنا، هو كتبه 11 سطرا. انظر سطر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. انظر 5 هنا و5 هنا دائما يتقابل. الحرف هنا ألف، الحرف هنا ألف، الثاني ميم، الثاني ميم، الثالث واو، الثالث واو نفسه، الرابع لام، الرابع لام، الخامس راء، الخامس راء، نفس الحرف أينما نقلب هكذا دون تفكير. واو، أقرب سعيد، واو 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 واو، ألف ألف، ألف ألف، ألف ألف، هنا ألف ألف، ألف ألف الثاني، الثالث ميم ميم، واو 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 واو، وهكذا. هنا انظر في أول البقرة مثلا، معجزات كثيرة، ربما كل الآية توافق. كيف ربما؟ انظر في السطر الثاني هنا: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. في السطر الثاني هنا: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. الله، كله توافق. الله الله. فالإمام أستاذنا سعيد النورسي رضي الله تعالى عنه عندما يحضنا على التفكر في القرآن لنكتشف أسراره: فاجعلوا حياتكم فقط مع القرآن، وجهوا القبلة، وحدوا القبلة. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.